السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وصحة جيدة. يا ناري، شاخضة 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 يا الإخوان، نايضة نايضة ديال المعقول. يا ناري، شنو هادشي ولينا كنسمع؟ اش هادشي ولينا كنسمعو يا الإخوان؟ هادشي كيخلع كيخلع كيخلع. ديروا حزام السلامة. يلا فرجة ممتعة. ليا وعليها القانون با وباها. قلت لها سيري ديري شكاية ما تشوهيناش في اليوتيوب. هي بقات مصرة على الشوهه في اليوتيوب، هي باغية الشوهه باش تدخل الفلوس، ولكن شوهتني انا، شوهتني مع راجلي، شوهتني مع خوتي، شوهتني مع والديا بلا دليل، ما عندها حتى شي دليل. وكان غير عندها شي دليل عليا انا مثليه، او لا انا تنمارس مع عيالات، او لا انا تندير شي حاجة الدعوة بها الله وتحطها. يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف، يا ربي السلامة مع هاد الناس، الله يحفظنا مع الله يسترنا، يا ربي السلامة يا ربي السلامة. ياه اه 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 اه. القانون في البلاد وما كاينش السيبه اللي كتهزيني بالقانون وتحطيني بالقانون، راه قدامك شنو كتسناي؟ سيري له. انا بعدا ما غنديكش القانون حيت ما باغاكش تخدمي بيا. انت الهدف ديالك نوصلك للقانون باش تقيلي نهار وما طال، وانت لايفات فيديوهات، ها انا طالعه ها انا هابطة، ها اليوم الجلسة ها اليوم هادي هكذا كذا شي، ها انا ما غنطلعكش. كي قلتي انا دايرة لك وسيري طلعيني انت. اكيد كلنا كنعرفوا ان الصداقة هي عبارة عن علاقة اجتماعية وانسانيه، ولكن فاش دخلت العين السيخ قضت كاع المميزات ديالها. وياه وبزاف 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 على هاد الشيء. هي راجلها كتقيل التسارى هي وياه، راجلها كتقيل الدور هي وياه، ويجيو يضحكوا علينا. انا ما يضحكوش علينا، انا اللي راني في المشاكل. اصحاباتي كيعيطوا في التليفون قراب ليا وعارفين هاد الشيء. هي هدى طالعه معايا، قول لها تشهد المشاكل اللي عندي في الدار. انا الراجل تيزما ولا تيخرج، كيخرج كيمشي كيقيل دا كيدور هكا البارود بريو. ناري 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 على هاد الجوجات، ناري على هاد الجوجات، الهربة الهربة الهربة. وطيح منهم هاك حنا القمقوم. هذيك لاله خديجة، هذيك لاله خديجة قال لك حنا القمقوم ما يجيب لي ربي لوليدي. ايوا كحنيه. علاش علاش تحقق؟ مينا وليداتها في البديه. تحية لمينا وليداتها في البديه. شنو دارت؟ تهجلت تهجلت وكانت عايشه معايا. كانت اييه امي نعيمه، هادي عندك فيها الحق، ما كاين لا شي يتنمر الواحد على الصفة ديال الاخر، هادي عندك فيها الحق، واحد لواحد. المراة اللي ما لاحتش شبابها، المراة اللي ما تشمها، كتخدم في اليوتيوب، هي مقضية، هي شاريه لهم العيد، هي شاريه لهم الواجب. ما تحية لعمي المغرب، ما كتاكلش ناديه بوحدها خوتي، كتوكل جماعة، منها تمونطي منها تصور، متعاونين متعاونين بيناتهم، الله يعاونهم. اليوتيوب ما دبين حد. اها امي نعيمه، اليوتيوب ماشي بين حد، لا، ولكن تاني راه ماشي محكمة يا امي نعيمه، وامي نعيمه راه ماشي محكمة، ماشي محكمة. العلم الله شحال وانتم خوت اتفرقتوا، مشات دارت دارها، ما نبغيوهاش دير دارها. شنو نقولوا لها؟ شوف لها حل المنكر. يلاه نوضي انا تصرفي في الحي، تهود الحي، دير الماكياج، تبقى هنا كتخيط في الدروبه. علاش ما صالحناش راجل؟ مشات ضربت به الكامير. انا كنتمنى لها تبقى مع راجلها وتولد معاه. ايه امي نعيمه الله يسخر ليها، دير وليداتها، دير دارها، ماشي عيب، وانما امي نعيمه شدي العصا من الوسط، ماشي تضربي في وحده وتعطي لوحده، لا، ما شتيهمش نهار تصاحبوا، شتيهم غير نهار تخاصموا، ما شفتيهمش نهار كيسافروا، ما شفتيهمش اللي كيسافروا، ما شفتيهمش فين كينعسوا، ما شفتيهمش اش كياكلوا، ما شفتيهمش نتيا ما عايشاش معاهم، وانما نتيا كتشوفيهم غير في الفيديوهات، ولا كتشوفي غير المخاصمه ديالهم، اما ما عايشاش معاهم 9 سنين. امي نعيمه اش دير عصا من الوسط؟ ها امي نعيمه. ما تقلديش بشي حاجة ما شفتيهاش. اي بنت دواركم، بنت عمك، عائلتكم، وانما عايشه معاها 9 سنين، 9 سنين ديال العشرة. ها هما خارجين، ها هما واكلين، ها هما كيخرجوا مع بعضياتهم، كيجلسوا بالشهور بالسيمانات. ايوا ما شتيهمش امي نعيمه نهار دابزو خرجوا الوسخ ديالهم اليوتيوب وعاد خرجتي كتعطي الراي ديالك امي نعيمه. لا ما شفناهمش نهار دابزو. ما تقلدوش بشي حاجة اللي ما شفتوش بعينيكم. شوفوا غير ديروا الانتقاد غير على داكشي اللي خرجوا لينا العلام الاحمر. ما شفناهوش حنايا ملي كانوا السمن مع العسل، شفناهم غير ملي كانوا مدابزين. شدوا العصا من الوسط. امي نعيمه راه زدتي فيه، زيري البولونات، زيري امي نعيمه. راه ما شفتيهمش نهار كيدابزو، نهار كانوا السمن مع العسل، ما شفتيهمش يا امي نعيمه.